الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين واجعلنا هداة مهتدين. لا يزال الحديث موصولا في التعليق على كتاب الروض المربع. وصلنا إلى قول المصنف رحمه الله: فصل في الكفن في كتاب الجنائز. تفضل. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللسامعين ولجميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله: فصل في الكفن يجب تكفينه في ماله، لقوله صلى الله عليه وسلم في المحرم: كفنوه في ثوبين مقدما على دين ولو برهن وغيره من وصية وإثم، لأن المفلس يقدم بالكسوة على الدين فكذا الميت، فيجب لحق الله تعالى وحق الميت ثوب لا يصف البشر يستر جميعا من ملبوس مثله ما لم يوص بدونه، والجديد أفضل، فإن لم يكن له أي للميت مال. طيب، هذه المسألة الأولى وهي مسألة حكم الكفن ومن مال من يكون. فذكر المصنف أولا قال: يجب تكفينه، فبين أن التكفين واجب. وذكر هنا أن التكفين له 4 حالات: من كان له مال فيكون تكفينه من ماله، وإن لم يكن له مال فعلى وارثه، وإن لم يكن له وارث فمن بيت مال المسلمين، وإن لم يكن هناك بيت لمال المسلمين فعلى من حضره، في كلام سيقرأه الشيخ بعد قليل. قال: يجب تكفينه في ماله، يعني إن كان له مال، لقوله صلى الله عليه وسلم في المحرم: كفنوه في ثوبيه. وهذا الحديث فيه سنن كثيرة. الإمام أحمد رحمه الله قال فيه 5 سنن. الحديث الذي وقصته دابته وهو محرم، قال: يكفن في ثوبيه، ويكون في الغسلات سدرا، ولا يخمر رأسه، ولا يقرب طيبا، ويكون الكفن من رأس ماله. ولذلك قال: مقدما على دين ولو برهن وغيره من وصية وإرث. وهذه مسألة الحقوق المتعلقة بالتركة تدرس في مقدمة كتاب الفرائض، فيتكلمون أن هناك 5 حقوق متعلقة بالتركة. أول هذه الحقوق يسمونها مؤنة التجهيز، ثم يأتي بعدها الدين المتعلق بعين التركة، ثم الدين المرسل سواء كان لله أو لآدمي، ثم الوصية، ثم تقسيم التركة. وما المقصود بقوله دين ولو برهن؟ طبعا ولو إشارة إلى خلاف. والدين اللي يسمونها الدين المتعلق بعين التركة مثاله، ما مثاله الدين المتعلق بعين التركة؟ أيوة، يعني لو كان عند الإنسان بيت مرهون، فقبل أن يقسم المال ينظر في هذا البيت المرهون فيقضى أولا دين الرهن، لأنه متعلق بعين التركة، يعني هو متعلق بالتركة كلها. فقال المصنف: مقدما على دين ولو برهن وغيره من وصية وإرث، لأن المفلس يقدم بالكسوة على الدين فكذا الميت. المفلس من هو؟ وأين يتكلمون عن التفليس وأحكامه؟ في الحجر. أحسنت، في الحجر. فهذا المقصود بالمفلس. قال: لأن المفلس يقدم بالكسوة على الدين فكذا الميت. ثم قال المصنف: فيجب لحق الله تعالى وحق الميت ثوب. يريد أن يقول هنا بالنسبة للتكفين، تكفين الميت فيه حقان: حق لله تعالى وحق للميت. ولماذا قال هذا؟ ما الذي يترتب على هذه الجملة؟ أيوة، طيب. أن الميت لو أوصى قبل وفاته بعدم تكفينه، أيوة، فلا يستجاب. أحسنت، هذا هو. قالوا لو أنه أوصى ألا يكفن وأن يدفن عريانا فإنه لا يستجاب له، لأن هذا الكفن ليس لحق الميت فقط، وإنما هو لحق الله وحق الميت. قال: لا يصف البشرة. طيب، أطلق الكلام في وصفه للبشرة. هل المقصود لا يصف البشرة عموما، أو لا يصف البشرة عموما، أو لا يصف البشرة غير العورة؟
طيب لو كان يصف البشرة غير العورة ما حكمه؟ ما حكم هذا الكفن؟ كفنه بكفن يصف بشرته إلا العورة فإنه يسترها. يكره، نعم، قالوا يكره ولا يحرم. أما إن كان لا يستر العورة فهو لا يجزئ. قال يستر جميعه من ملبوس مثله ما لم يوص بدونه. من ملبوس مثله يعني هذا الكفن يكون مما يلبسه مثله، فإن كان من أعلى الناس فيكون من ملبوس أعلى الناس، من أوسط الناس من ملبوس أوسط الناس، من أدنى الناس، وهكذا، لأن الناس يتفاوتون. ما لم يوص بدونه. بدونه يعني الضمير يعود إلى ماذا؟ أيوة، على الملبوس. هذا هو يقول يكفن من ملبوس مثله ما لم يوص بدونه، يعني بدون ملبوس مثله، يعني هو غني، والذي يلبس مثله كفنا غنيا، فهو أوصى بشيء أقل. لم يوصي بدونه يعني أوصى أن ما يكفن، لا، ليس هذا المقصود، لكنه أوصى أن يكفن في ثوب مثله لا يلبسه، فهو أقل في الصفة، فهذا تنفذ وصيته. ويستدلون عليه بحديث أبي بكر الصديق رضي الله عنه عندما قال اغسلوا ثوبي هذين وكفنوني فيهما فإن الحي أولى بالجديد من الميت، وهذا الحديث في الصحيح. قال والجديد أفضل، والجديد الكفن الجديد أفضل لحديث إذا مات أحدكم وكفنه أخاه فليحسن كفنه. نعم، تفضل. فإن لم يكن له أي للميت مال فكفنه ومؤنة تجهيزه على من تلزمه نفقته، لأن ذلك يلزمه حال الحياة فكذا بعد الموت. إلا الزوج لا يلزمه كفن امرأته ولو غنيا، لأن الكسوة وجبت عليه بالزوجية والتمكن من الاستمتاع، وقد انقطع ذلك بالموت. نعم، قلنا إذا كان له مال فيكون من ماله. طيب إن لم يكن للميت مال قال فكفنه ومؤنة تجهيزه على من تلزمه نفقته. وأين يرد الكلام على من تلزمه نفقته؟ في باب النفقات أو في كتاب النفقات يرد تفصيل ذلك إن شاء الله، يمر علينا بإذن الله في كتاب النفقات. قال لأن ذلك يلزمه حال الحياة فكذا بعد الموت، يعني الإنسان تلزمه نفقته، وأسباب النفقة ثلاثة اللي هي النكاح والملك إيش؟ النسب، ثلاثة أسباب. النكاح فيلزم الزوج بالنفقة على زوجته، والملك فيلزم الرجل أو الحر بالنفقة على أمته أو عبده ونحوه، ويلزم الرجل بالنفقة على دابته أيضا بسبب الملك. والثالث، السبب الثالث هو النسب، فيلزم الوالد بالنفقة على ولده، ويلزم الولد بالنفقة على والده إن كان فقيرا، على شروط ترد في ذاك الموضع إن شاء الله. قال إلا الزوج لا يلزمه كفن امرأته. لما بين أن أسباب النفقة ثلاثة أراد أن يستثني أحدها. لماذا؟ قالوا لأن، تفضل يا شيخ. أيوة أحسنت. قالوا لأن الملك مستمر والنسب مستمر لا ينقطع بالموت، صح ولا لا؟ أما النكاح فينقطع بالموت، ولذلك قال إلا الزوج لا يلزمه كفن امرأته ولو غنيا، ولو إشارة لخلاف يوجد. فعن الإمام أحمد في هذه المسألة روايات. الرواية الأولى أنه يلزم بالنفقة على زوجته في حياتها، ويلزم بكفنها بعد مماتها، وهذا وفاقا للجمهور. هذه الرواية هي التي وافق فيها الإمام أحمد رحمه الله الحنفية والمالكية والشافعية. والرواية الثانية معتمد المذهب التي هي من مفردات المذهب، أن الزوج لا يلزم بنفقة زوجته، لا يلزم بكفن زوجته إذا ماتت ولو كان غنيا. والرواية الثالثة بالتفصيل، أنه يفرق بين من كان غنيا ومن لم يكن غنيا، فمن كان غنيا فيلزم ومن لم يكن غنيا فلا يلزم. قال لأن الكسوة وجبت عليه بالزوجية والتمكن من الاستمتاع، فيقولون وقد انقطع ذلك بالموت. يقولون مسألة النفقة على الزوجة هذه يعرض لها مسقطات ليست دائما مستقرة. ما هي مسقطاتها؟ النشوز، وغيره الطلاق البائن، والثالث الموت. فقالوا ما دام تعرض لها مسقطات
إذن فلا يلزمه نفقتها. تفضل. فإن عدم مال الميت ومن تلزمه نفقته فمن بيت المال إذا كان مسلما، فإن لم يكن فعلى المسلمين العالمين بحاله. قال الشيخ تقي الدين: من ظن أن غيره لا يقوم به تعين عليه. نعم، هذه الحالة الثالثة والرابعة. الحالة الثالثة إذا عدم مال الميت ومن تلزمهم نفقته، ليس له مال وليس هناك ولا يوجد هناك من يمكن أن ينفق عليه من تلزمه نفقته. قال: فمن بيت المال إذا كان مسلما. طبعا لاحظ أنه قيد بما إذا كان مسلما. طيب لو كان كافرا؟ قالوا لو كان كافرا فالكافر إما أن يكون كافر حربي، وإما أن يكون مرتد، وإما أن يكون معاهد أو ذمي أو مستأمن على تفصيل الفقهاء. فإن كان حربيا أو مرتدا فلا يلزم تكفينه من بيت مال المسلمين. وإن كان غير ذلك من المعاهد والذمي والمستأمن فهذا معتمد المذهب أنه لا تلزم أيضا، وفي رواية أخرى في المذهب بلزومها. وأهل الذمة لا يوجد لهم مثال الآن في زمننا، كانوا موجودين قديما. أما المعاهد والمستأمن فهم موجودين. المعاهد قالوا هو من كان بين بلده وبين دولتك سفارة أو قنصلية أو تمثيل دبلوماسي، فهذا يصدق عليه أن بينك وبينه عهد. والمستأمن هو الكافر الذي يدخل للعمل بعقد العمل، فهذا بمثابة الأمان له. نعم، تفضل. قال: فإن لم يكن فعلى المسلمين العالمين بحاله. قال الشيخ تقي الدين ابن تيمية: من ظن أن غيره لا يقوم به تعين عليه. فإذا توفي إنسان، ويصير هذا أحيانا في البلاد غير الإسلامية، بلاد الأقليات ونحوهم، قد يكون الإنسان ليس له أحد يرثه هناك، وليس هناك وليس له مال ابتداء، وليس هناك من ورثته أحد، وليس هناك بيت مال منتظم، فيتعين على من يقوم بواجبه. نعم. فإن أراد بعض الورثة أن ينفرد به لم يلزم بقية الورثة قبوله، لكن ليس للبقية نبشه وسلبه من كفنه بعد دفنه. فإن أراد بعض الورثة أن ينفرد به لم يلزم بقية الورثة قبوله. جاء بعض الورثة وقال: أنا بأتولى مؤنة تكفين مورثي هذا من مالي وليس من ماله هو. قالوا بقية الورثة لا. لماذا؟ مخافة المنة. نعم، قالوا مخافة المنة، يمن عليهم بعدين يقول أصلا ما كفن أبوي لنا ولا كان بمؤنة تجهيزها لنا. نعم. فإن أراد بعض الورثة أن ينفرد به لم يلزم بقية الورثة قبوله، لكن ليس للبقية نبشه وسلبه من كفنه بعد دفنه. لو كان انفرد هو به، استقل برأيه وانفرد بتكفينه ودفنه، فإنه ليس لبقية الورثة أن يفعل. قالوا لأن الآن تنتهك حرمة الميت لأجل مسألة مظنونة، مخافة المنة هذه مظنونة. نعم. مع أن مسألة مخافة المنة يعلل بها الفقهاء في مواضع كثيرة، ليس هذا الموضع الوحيد، يعللون بها كثيرا. قالوا حتى لو كان الإنسان مثلا ليس لديه ماء ويريد الوضوء، وجاء شخص وقال: أعطيك هذا المال، أهبه لك، قالوا ما يلزمه قبوله مخافة المنة. وذكروا مثلها لو كان عنده لباسا في ستر العورة، في شرط ستر العورة، وقال: خذ هذا اللباس استر عورتك وصلي، قال لم يلزمه قبوله. وفي مسائل كثيرة. نعم. وإذا مات الإنسان مع جماعة في سفر كفنوه من ماله، فإن لم يكن كفنوه ورجعوا على تركته أو من تلزمه نفقته إنه الرجوع. وإذا مات إنسان مع جماعة في سفر كفنوه من ماله على الأصل الذي ذكرنا إذا كان له مال. قالوا وتكفينه من ماله، الآن هم تسلطوا بالتصرف في ماله، هل تسلطهم بالتصرف في ماله له وجه؟ ما وجهه؟ أن هذا موضع ضرورة. الآن هم ليسوا من أهل التصرف في ماله، المال هذا وسينتقل ورثة، وهؤلاء زملاء، وتوفي الرجل فقاموا أخذوا من ماله وكفنوا في ماله، فتصرفوا في ماله، لكن تصرفهم لأن هذا موضع ضرورة. نعم. قال: فإن لم يكن كفنوه ورجعوا على تركته
يعني لم يكن له مال فيكفنوه من مالهم ثم يرجعون على تركته فيأخذون مقابل هذا الكفن. أو من تلزمه نفقته إن نووا الرجوع. قيده بهذا القيد للقاعدة الفقهية، وهي أن من أدى عن غيره واجبا عليه فإن له الرجوع بما أدى إذا نواه. من أدى، ذكرها ابن رجب في قواعده، من أدى عن غيره واجبا عليه فله الرجوع بما أدى إذا نواه. نعم. وهذا ليس في هذه الصورة، في أمثلة كثيرة. تفضل يا شيخ. فله الرجوع بما أدى إذا نواه. نعم. ويستحب تكفين رجل في 3 لفائف بيض من قطن، لقول عائشة رضي الله عنها: كفن رسول الله صلى الله عليه وسلم في 3 أثواب بيض سحولية جدد يمانية، ليس فيها قميص ولا عمامة، أدرج فيها إدراجا. نعم. سيذكر المصنف هنا مسائل في الكفن، وهذه المسائل منها ما يستحب اللي هو القدر الاستحباب، ومنها القدر المجزئ. سيتكلم عن قدر الاستحباب بالنسبة للرجل وبالنسبة للمرأة وبالنسبة للصغير والصغيرة، ثم يتكلم عن القدر المجزئ في حق هؤلاء. فقال أولا بالنسبة للرجل يكفن في استحبابا فيما ذكره ب4 أوصاف ذكرها المصنف. الوصف الأول أن تكون 3، والثاني أن تكون لفائف، والثالث أن تكون بيض، والرابع أن تكون من قطن. وهذه يستدلون عليها بأحاديث. الحديث الذي ذكره المصنف: كفن رسول الله صلى الله عليه وسلم في 3 أثواب، هذا في 3. بيض، هذا في الشاهد على أنها من بيض. سحولية جدد يمانية، في بعض الألفاظ في الصحيح من كرسف، والكرسف هو القطن. ليس فيها قميص ولا عمامة، أدرج فيها إدراجا. وعن ابن عمر رضي الله عنه أنه كفن، عن ابن عمر أن عمر والده كفن في 3 أثواب، ثوبين سحوليين وثوب كان يلبسه. وقال أبو هريرة: كفنوني في 3 أثواب لفوني فيها لفا. وهذا هو شاهدهم على أن تكون لفائف. لماذا قالوا لفائف؟ لأن رواية في المذهب يوافقها أبو حنيفة وغيرهم يقولون ما يلزم أن تكون لفائف، فيمكن أن يلبس الثوب، يصير يلبس ثوب زيك زي الحي، يلبس الثوب الأول ثم الثاني ثم يوضع في الثالث. فالمذهب يقول لا، تكون لفائف، تبسط اللف. وأنتم رأيتم أو من حضر تكفين ميت يوضع الثوب الأول مثلا على الطاولة الطويلة هذه، الكفن الأول منشورا، ثم يوضع فوقه الكفن الثاني، ثم يوضع فوقه الكفن الثالث. نعم. إيه؟ ولو عليه، أيوة، هذه مسألة ذكروها. إذا كان عليه دين فهل نكفنه في 3 أثواب أم في ثوب واحد؟ استظهر في الإنصاف وفي غيره أنه يكون في ثوب واحد. قالوا لماذا؟ لأن قضاء الدين واجب عليه، وتكفين في 3 أثواب مستحب، فنقدم الواجب. نعم، أحسنت. ويقدم بتكفين من يقدم بغسل، ونائبه كهو، والأولى توليه بنفسه. تجمر أي تبخر بعد رشها بماء ورد أو غيره ليعلى، ثم تبسط بعضها فوق بعض، أوسعها وأحسنها أعلاها، لأن عادة الحي جعل الظاهر أفخر ثيابه. قال: ويقدم بتكفين من يقدم بغسل. من الذي يقدم بالغسل؟ ذكرنا هناك أول واحد من؟ الوصي هو أول من يقدم بالغسل، فكذلك في التكفين يقدم الوصي ثم على الترتيب الذي ذكرناه هناك. قال: ونائبه كهو، يعني لو أن الأب أناب شخصا منابه، أو هذا الوصي أناب شخصا منابه، فهل يكون النائب كهو؟ يقول المصنف: ونائبه كهو. وهنا اختلفوا في نقطة، وهي هذا قالوا أما بالنسبة للأب وغيره فلا إشكال، فإن نائبه كهو. فلو جاء الأب فأناب أخوه قال: أنا لا أستطيع ولا أتحمل أن أحضر التكفين، تكون أنت بدلي، قالوا هو مثله، أناب ابنه، وهكذا. لكن بالنسبة للوصي
الوصي قالوا بعضهم أنه لما أوصى به قصده بعينه، فلا يقبل أن ينيب غيره منابه. هذا وجه في المذهب. والوجه الثاني أن الوصي كغيره يجوز أن ينيب غيره منابه. قال والأولى توليه بنفسه. الأولى توليه بنفسه، يعني يقول هذا الولي هذا الوصي أو الذي هو أولى في تكفين الميت، الأولى أن يتولاه هو لا أن ينيب غيره، محافظة على الميت وعدم انتشار حاله وخبره. نعم. قال تجمر أي تبخر بعد رشها بماء ورد أو غيره ليعلق بها. والتجمير هذا يدل عليه آثار، منها الحديث الذي ذكرناه في مسلم: إذا كفن أحدكم أخاه فليحسن كفنه. وحديث عائشة جابر: إذا جمرتم الميت فأجمروه 3. وحديث أسماء بنت أبي بكر قالت لأهلها: أجمروا ثيابي إذا أنا مت ثم كفنوني. قال المصنف: تبسط بعضها فوق بعض، أوسعها وأحسنها أعلاها، لأن عادة الحي جعل الظاهر أفخر ثيابه. يقول أوسعها وأحسنها أعلاها. طيب هذا يكون عند الترتيب ليش؟ الأسفل، صح ولا لا؟ لكن إذا بعدين احنا الآن بنضع الأول ثم نضع فوقها الثاني ثم نضع فوقها الثالث هذا سيكون مباشر للميت، والثاني سيكون الثاني، والأول للأرض سيكون هو الثالث، فيكون هو الظاهر، فيكون هو أحسنها. قرأت هذه ويجعل الحنوط وهو أخلاق من طيب يعد للميت خاصة فيما بينها لا فوق العليا، بكراهة عمر وابنه وأبي هريرة رضي الله عنهم. ثم يوضع الميت عليها أي اللفائف مستلقية، لأنه أمكن لإدراجه فيها. ويجعل منه أي من الحنوط في قطن بين اليتين ليرد ما يخرج عند تحريكه، ويشد فوقها خرقة مشقوقة الطرف كالتبان، وهو السراويل بلا أكمام، تجمع أليتيه ومثانته، ويجعل الباقي من القطن المحنط. طيب، قال ويجعل. والحقيقة أن باب أو كتاب الجنائز هو من الكتب التي تقرأها وتتعظ بها، لأنها يعني كأنك ترى نفسك وأنت قد فارقت هذه الدنيا ووضعت في هذا الموضع، وباشرك المباشرون ليغسلوك ثم يكفنوك ثم ينزلوك إلى قبرك. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يحسن خاتمتنا وخاتمتكم، وأن يمن علينا بفضله وعفوه وكرمه. ويجعل الحنوط وهو أخلاط من طيب يعد للميت خاصة فيما بينها، بين الأول والثاني والثاني والثالث، لا فوق العليا. قالوا لكراهة عمر وابنه وأبي هريرة، فالمقصود أن العليا لأنها ستكون مكشوفة وظاهرة لا يجعل الحنوط فوقها، وإنما يكون دونها ثم دونها. ثم يوضع الميت عليها أي اللفائف مستلقيا، لأنه أمكن لإدراجه فيها. قال ويجعل منه أي من الحنوط في قطن بين أليتيه ليرد ما يخرج عند تحريكه من الروائح ونحوها. ويشد فوقها فوق القطن، يعني يشد فوق القطن الذي جعل الحنوط عليه خرقة مشقوقة الطرف كالتبان. والتبان هذا قال هو السراويل بلا أكمام. المطلع ماذا يقول في التبان؟ قال سراويل صغيرة مقدار شبر يستر العورة المغلظة، يكون مع الملاحين، ويمكن أن نشبهها الآن بما يسمونها البوكسر أو كذا، فيكون هذا هو المقصود به التبان. نعم. تجمع أليتيه ومثانته، ويجعل الباقي من القطن المحنط على منافذ وجهه. نعم، تفضل. ويجعل الباقي من القطن المحنط على منافذ وجهه، عينيه ومنخريه وأذنيه وفمه، لأن في جعلها على المنافذ منعا من دخول الهوام. وعلى مواضع سجوده ركبتيه ويديه وجبهته وأنفه وأطراف قدميه تشريفا لها، وكذا مغابنه كطي ركبتيه وتحت إبطيه وسرته، لأن ابن عمر كان يتتبع مغابن الميت ومرافقه بالمسك. ونلاحظ هنا، وقد ذكرنا هذا أكثر من مرة، أن الحنابلة
يكثرون من الاستشهاد بالآثار عن الصحابة، وهذا ظاهر، لأن أحيانا تأتي بعض المسائل فيقولون ما هو دليل الحنابلة؟ دليلهم جملة من الآثار عن الصحابة رضي الله عنهم. نعم، تفضل. وإن طيب الميت كله فحسن، لأن أنس رضي الله عنه طلي بالمسك، وطال ابن عمر رضي الله عنهما ميتا بالمسك، وكره داخل عينيه، وأن يطيب بورس وزعفران، وطليه بما يمسكه كصدر ما لم ينقل. قال ويكره يعني وكره داخل عينيه، يعني يوضع الطيب داخل عينيه. قالوا لأن هذا يفسد العضو ويتلفه. نعم، نقول أن هذا قد يفسد في القبر، لكن ليس المطلوب منك أن تفسده، وحرمة الميت كحرمته وهو حي. ودائما يقولون تقريبا هي شبه ضابط أو قاعدة في باب الجنائز أن ما يصنع بالحي يصنع بالميت، فما لا ينبغي صنعه بالحي لا ينبغي صنعه بالميت. وأن يطيب بورس وزعفران. الورس والزعفران قالوا لماذا لا يطيب بهما؟ أيوة، لسببين ذكرها الشيخ قال لأنه يعلق بالملابس ويغير اللون، ونحن ذكرنا أنه يستحب أن يكون اللون أبيض. الأمر الثاني الذي ذكره الشيخ، التعليل الذي ذكره، لأن هذا مما يعد من الزينة والترفه، ومثل هذا الموضع لا ينبغي فيه مثل هذا. وطليه بما يمسكه كصبر ما لم ينقل. ايش معنى ما لم ينقل؟ تعود على من؟ أيوة، الميت من مكان لآخر. ما لم ينقل يعني ينقل الميت من مكان إلى مكان آخر. نعم. أي نعم، يعني تستطيع أن تقول الحنوط لما اللي باشر بعض الموتى يأتون بالحنوط بحيث أنه يكون زي ما تقول شو اسمه هذا اللي يسوون منه الأشكال، ولا زي الصلصال القوي متماسك، يصير متماسك ليس بهيئته لكن في قوته وتماسكه، ثم يطلى به. الآن المسك أصلا يأتي على شكل أحجار، اللي رأى منكم يأتي على شكل أحجار، ثم يقوم بدقها وسحق وجمعها مع بعض مع الأنواع من الطيب الأخرى، ثم يباشرون بها الميت. ثم يرد طرف اللفافة العليا من الجانب الأيسر على شقه الأيمن، ويرد طرفها الآخر فوقه، أي فوق الطرف الأيمن. طيب، ما رأيكم في قول المصنف هنا فوق الطرف الأيمن؟ هل هذا سبق من المصنف ولا عبارة صحيحة؟ أيوة، يعني كأن الصحيح طرفه ليش؟ الأيسر، لأن قال يرد طرف اللفافة العليا من الجانب الأيسر على شقه الأيمن، ويرد طرفها الآخر من إيش؟ من الأيمن على الأيسر. صح ولا لا؟ نعم. ثم يفعل الثانية والثالثة كذلك، أي كالأولى، ويجعل أكثر الفاضل من كفنه عند رأسه لشرفه. الفاضل يعني الزائد، فإذا زاد من كفنه شيء فيكون عند رأسه لشرفه. نعم. ويعيد الفاضل على وجهه ورجليه بعد جمعه ليصير الكفن كالكيس فلا ينتشر، ثم يعقدها لئلا تنتشر، وتحل في القبر، لقول ابن مسعود رضي الله عنه: إذا أدخلتم الميت القبر فحلوا العقد، رواه الأثرم. نعم، هذا العقد تحل في القبر، يعني يفك رباطها في القبر، واستدل بما ورد عن ابن مسعود. طبعا قال رواه الأثرم، الحقيقة أن هذا ذكروا هنا في التخريج لم يرد عن ابن مسعود، إنما ورد أن النبي صلى الله عليه وسلم وضع نعيم بن مسعود في القبر ونزع الأخلة فيه، أخرجه أبو داود في مراسيله وابن أبي شيبة. وفعله سمرة بن جندب بابن له مات، فقال لمولاته أو لمولاه: انطلق به إلى حفرته، فإذا وضعته في لحده فقل بسم الله وعلى سنة رسول الله، ثم أطلق عقد رأسه وعقد رجليه. وهذا أخرجه الطحاوي في شرح معاني الآثار. فتجد أن هذه المسألة مدارها على جملة من الآثار عن الصحابة،
ورفعت إلى النبي صلى الله عليه وسلم في فعله بنعيم بن مسعود. نعم. ولعل هذا من التشابه، لأنهم قالوا لقول ابن مسعود فكأنه اشتبه على أن المقصود عبد الله بن مسعود، والنبي صلى الله عليه وسلم فعله مع نعيم بن مسعود. ومن هو نعيم بن مسعود؟ ما هو الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم؟ قالوا الناس الأولى من؟ هذا هو نعيم بن مسعود، لأنه نقل الخبر. تفضل. أي تنفك. أي لا بأس، لا بأس. هذه الأمور كلها هل حل العقد على سبيل الوجوب؟ لا، على سبيل الاستحباب. نعم. وكره تخريق اللفائف لأنه إفساد لها، وإن كفن في قميص ومئزر ولفافة جاز، لأنه صلى الله عليه وسلم ألبس عبد الله بن أبي قميصه لما مات. رواه البخاري. وعن عمرو بن العاص رضي الله عنه أن الميت يؤزر ويقمص ويلف بالثالثة، وهذا عادة الحي. نعم. قال وكره تخريق اللفائف، قال لأنه إفساد لها. وذكروا علة في تخريق اللفائف، ما هي؟ لا، يعني كانوا إذا دفنوا موتاهم قاموا وخرقوا اللفائف. هذه النباش. نعم، لأجل النباشين ما يسرقونها. وعند الفقهاء مسألة، هل النباش يأخذ حكم السارق؟ يذكرونها في حد السرقة. والمذهب أنه يكره تخريق اللفائف مطلقا، خشي أن يأخذها النباش أم لم يخشى ذلك. نعم. قال وإن كفن في قميص ومئزر ولفافة جاز. ذكرت قبل قليل أن هناك موضع استحباب وموضع جواز. موضع الاستحباب أن يكون في 3 أثواب بيض من قطن، وموضع الجواز ما ذكره المصنف، أن يكفن في قميص ومئزر ولفافة. وبعضهم يقول هذه مثلثة اللام. مثلثة اللام يعني يقول لفافة ولفافة ولفافة، وبعضهم يقول لا، يقال لفافة ولفافة. واستدل هنا بأنه صلى الله عليه وسلم ألبس عبد الله بن أبي قميصه لما مات. طبعا لفظه عند البخاري وغيره لما توفي عبد الله بن أبي جاء ابنه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أعطني قميصك أكفنه فيه وصلي عليه واستغفر له، فأعطاه النبي صلى الله عليه وسلم قميصه. ونحن نعرف عبد الله بن أبي من هو؟ رأس المنافقين، وابنه كان من خيار الصحابة وكان من المقربين إلى النبي صلى الله عليه وسلم. فاستشكل جملة من الفقهاء لماذا النبي صلى الله عليه وسلم أعطى عبد الله بن أبي قميصه يكفن فيه. ما هو الجواب؟ أحسنت. كثير من الشراح قالوا تطيبا لخاطر ابنه عبد الله، فإن عبد الله بن أبي كان يعلم أن أباه رأس المنافقين، وأنه فيه نزلت آيات من القرآن وأنه متوعد وكذا وكذا، فكأنه أراد بهذا أن يكون هذا موضع تطيب، ولعل فيه نوع مما من النبي صلى الله عليه وسلم ورد عنه أنه شفع لعمه أبي طالب فكان في ضحضاح من نار، فقد يكون قيس هذا عليه، ذكره ابن الملقن وغيره. والسبب الثاني وهذا ذكروه في المنة، قالوا أنه قد ورد أن عبد الله بن أبي أعطى العباس بن عبد المطلب قميصا له، فأراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يرد منته بهذا القميص، وهذا ذكروه بعض الشراح. قالوا عن عمرو بن العاص أن الميت يؤزر ويقمص ويلف بالثالثة، وهذا عادة الحي. نعم تفضل. ويكون القميص بكمين ودخاريص لا بزر زر أو زر. طيب، ويكون القميص بكمين ودخاريص. الدخاريص إيش معناها؟ أيوة، أو الفتحة التي يخرج منها الرأس. بعضهم قال الدخاريص الفتحة التي يخرج منها الرأس. لا بزر، طبعا بزر يعني يكون بزرار، ونعرف الزرار يعني يكون بزرار يشبك في بعضه. نعم تفضل. وتكفن المرأة والخنثى ندبا في 5
وهنا أيضا هذا من تقييدات البهوتي ومن تعقباته على الزاد، لأن الزاد قال وتكفن المرأة في 5 أثواب: إزار وخمار وقميص ولفافتين. من قرأ عبارة الزاد مجردة مع أن الزاد سيقيد ذلك بعد، لكن من يقرأها يظن أن هذا وجوبا. البهوتي قال ندبا، أضاف كلمة ندبا حتى يفهم أن هذا على سبيل الاستحباب. نعم. إزار وخمار وقميص ولفافتين، لما روى أحمد وأبو داود وفيه ضعف عن ليلى الثقفية رضي الله عنها قالت: كنت في من غسل أم كلثوم بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكان أول ما أعطانا الحقى ثم الدرع ثم الخمار ثم الملحفة، ثم أدرجت بعد ذلك في الثوب الآخر. قال أحمد: الحقى الإزار، والدرع القميص، فتؤزر بالمئزر، ثم تلبس القميص، ثم تخمر، ثم تلف باللفافتين. نعم، هذا بالنسبة للمرأة. القدر المستحب أن يكون بهذه الكيفية في 5 أثواب: إزار وخمار وقميص ولفافتين. وذكر الحديث وحكم بأن فيه ضعف، وفي تخريج إثراء المتون قالوا فيه أيضا من ليس بالمشهور، يقول المنذري. والصحيح أن هذه القصة في زينب، لأن أم كلثوم توفيت ورسول الله صلى الله عليه وسلم غائب ببدر، ولذا ضعفها ابن القطان في بيان الوهم والإيهام، وحسنها النووي في الخلاصة. والنووي له كتاب اسمه خلاصة الأحكام يحكم فيه على جملة من الأحاديث، وابن القطان له كتاب الوهم والإيهام. ورد عن عمر أيضا أنه قال: تكفن المرأة في 5 أثواب: في المنطقة وفي الدرع وفي الخمار وفي اللفافة والخرقة التي تشد عليها. أخرجه ابن أبي شيبة، وورد عن ابن عمر بنحوه. وفي حديث أم عطية أن النبي صلى الله عليه وسلم ناولها إزارا ورداء وخمارا وثوبين، وهذا في الصحيح. وقد حكى ابن المنذر الإجماع على استحباب ذلك، فيكون هذا محل إجماع أن تكفين المرأة بهذه الكيفية مستحب. تفضل. ويكفن صبي في ثوب، ويباح في 3 ما لم يرثه غير مكلف، وصغيرة في قميص ولفافتين. نعم، قال: ويكفن صبي في ثوب، في ثوب واحد يكفي. قالوا لأن هذا عادة الحي من الصبيان، يعني الحي من الصبيان الذي في الحياة يلبس ثوب، فيكفن في ثوب. ويباح في 3 ما لم يرثه غير مكلف. ولاحظ أنه قال يباح، ما قال يستحب كالكبير، قال يباح. ما لم يرثه غير مكلف، ما معنى هذه العبارة؟ ما لم يرثه غير مكلف. ايش يا عبد الرحمن؟ إن ورثه غير مكلف يعني صغير، واضح. إذا كان من ورثته قاصر فنقول لا، إذا كان من ورثة هذا الصغير الميت قاصر فنقول لا، لأن هذا القاصر ما أعطانا رأيه. هذا معنى ما لم يرثه غير مكلف. قالوا لأن الزيادة على الواحد تبرع، والتبرع لا بد فيه من الإذن، وهذا القاصر لا يمكن تحصيل إذنه. وصغيرة في قميص ولفافتين، وهذا قد ورد عن ابن سيرين أنه فعله. والصغيرة هذه كيف نعرفها؟ ما دون 9، ما دون 9، هذا أحد الأقوال. القول الثاني من دون البلوغ، أي نعم. فالصغيرة فيها قولان من المقصود بها، إما أنها من دون 9 أو من دون البلوغ، يعني لم تبلغ. نعم. والواجب للميت مطلقا ثوب يستر جميعا، لأن العورة المغلظة يجزئ في سترها ثوب واحد، فكفن الميت أولى. فكره بصوف وشعر، ويحرم بجلود، ويجوز في حرير لضرورة فقط. نعم. بعد أن ذكر الكيفية المستحبة بالنسبة لكفن الرجل البالغ والمرأة البالغة والصغير والصغيرة، ذكر المجزئ. قال والواجب، يعني هذاك كله قدر مستحب، أما هذا فهو الذي يحصل به الإجزاء. وإذا قلنا يحصل به الإجزاء يعني أنه واجب. والواجب للميت مطلقا، سواء كان رجلا، لما قال مطلقا يعني رجلا
أو امرأة صغيرا أو صغيرة قاربت البلوغ أو لم تقارب البلوغ، لأن ثوب يستر جميعه، لأن العورة المغلظة يجزئ في سترها ثوب واحد فكفن الميت أولى، يعني الحي يستر بثوب واحد فكذلك الميت. ولحديث أم عطية لما فرغنا من غسل بنت رسول الله ألقى إلينا حقوة وقال أشعرنها إياه، ولم يرد أنهم زادوا على ذلك، فكفنت في ماذا؟ في ثوب واحد. قال وكره بصوف وشعر. قالوا أما الصوف والشعر فلأنه خلاف المعهود من فعل الصحابة والسلف، والأمر الثاني لأن هذا من المغالاة في التكفين، وقد جاءت بعض الأحاديث بعدم المغالاة في الكفن. ويحرم بجلود، يحرم أن يكفن الميت بجلد، يستدلون على ذلك بحديث شهداء أحد أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر أن تنزع عنهم الجلود، والجلود التي كانت عليهم لماذا يلبسونها؟ لتقيهم إيش؟ السهام، لتقيهم السهام، فنزعت الجلود عنهم ثم دفنوا بعد ذلك. ويجوز، تفضل ولا قرأت هذه؟ ويجوز في حرير لضرورة فقط. طيب، قالوا بالنسبة للحرير معروف أنه في الحياة يجوز للمرأة أن تلبس الحرير، طيب بعد الوفاة يجوز نكفنها في الحرير لغير ضرورة؟ لا، قالوا لا، لأن هذا ليس موضع زينة، والمرأة إنما رخص لها في الحرير لأنها من ذوات الزينة. لا، للجميع، للضرورة، للرجال والنساء للضرورة. نعم. وهو حرير للشهيد إذا كان في الحرب إيه؟ ما ينزع لأنه شهيد. أيوة صدقت، هذا لأنه أصلا رخص له، ذاك موضع رخصة، فإذا مات ما ننزع خلاص ما ينزع عنه. نعم. فإذا هو لا بالنسبة في الجهاد يجوز لبسه، تقصد أن كذا؟ إذا كان في الجهاد ومات شهيد في المعركة، أي، لأن لبس الحرير للمجاهد يجوز. أي، ويدفن في ثياب أي نعم، أيوة هذا المقصود. نعم. بس أقصد أنه ما ينزع على مثل الجلود. لا ما ينزع، ليس مثل الجلد ينزع. أي، تفضل. أي، طبعا إذا قالوا معنى أو السلف فيقصدون به ما ورد عن الصحابة رضي الله عنهم وعن التابعين، وحده بعضهم بالإمام أحمد بوفاة الإمام أحمد. وجدت أن بعض فقهاء الحنابلة تخصيصا حدوا السلف بالإمام أحمد رحمه الله فاعتبروه خاتمة السلف. قد يقال بأن هذا منهم تعصب مثلا للإمام أحمد رحمه الله، وقد يقال بأنهم بنوا هذا على أن زمن الإمام أحمد يعني كان الإمام أحمد صاحب سنة وصاحب حديث، ومن مشايخه الإمام الشافعي، والشافعي أخذ عن مالك، فهذه سلسلة يعني سلسلة تحديث وسلسلة سلف، ومالك أخذ عن نافع، ونافع أخذ عن ابن عمر، فهذه سلسلة يعني مميزة، فلعلهم أخذوا بهذا والله أعلم. فإن لم يجد إلا بعض ثوب ستر العورة كحال الحياة والباقي بحشيش أو ورق، وحرم دفن حلي وثياب غير الكفن لأنه إضاعة مال، ولحي أخذ كفن ميت لحاجة حر أو برد بثمن، لحاجة حر أو برد بثمن. يقول فإن لم يجد إلا بعض ثوب ستر العورة كحال الحياة والباقي بحشيش أو ورق، وهذا دليله في الصحيح حديث تكفين مصعب بن عمير، قال لم يجدوا إلا حلة إن غطوا بها رأسه بدت رجله، وإن غطوا رجلاه بدا رأسه، فسألوا النبي صلى الله عليه وسلم فأمر أن يغطى رأسه وأن يجعل على رجليه الإذخر. نعم. ولذلك لما ذكر عبد الرحمن بن عوف وكان صائما وقدم له طعامه، لما ذكر هذا الأمر بكى وترك طعامه، قال وقتل مصعب وهو خير منا. وحرم دفن حلي وثياب غير الكفن لأنه إضاعة مال، فدفنه مع الميت هذا يحرم. ولذلك أذكر في الدرس الماضي كان في واحد سأل أظن هنا
عن الدفن مع الميت. العصا، إيه، قال دفن العصا مع الميت أو دفن بعض ثيابه معه أو نحوه. طبعا دفن العصا والثياب هل تصل إلى درجة التحريم أو الكراهة؟ احتمال. ولحي أخذ كفن ميت لحاجة حر أو برد بثمنه، يعني شخص محتاج لهذا الكفن وقال أنا ما وجدت ثوب، أريد أن تعطوني كفن الميت هذا بثمن، فقالوا نعم يأخذ. ولحي كيف؟ اي نعم. اي اي نعم، يظهر انها الضروره، لان الحنابلة يتجوزون في اطلاق الحاجه في مواضع كثيره، وليست مطلق الحاجه، وليست مطلق الحاجه، يعني الحاجه لان الحاجه مرتبه بين الضروره وبين اللي يسمونه ايش؟ التحسيني. الحاجي هو بين الضروري وبين التحسيني، فقد يكون أقرب للتحسيني وقد يكون أقرب للضروري. ثم الحاجة هذه قد تكون حاجة عامة وقد تكون حاجة خاصة، ولذلك عند الفقهاء والأصوليين قاعدة أن الحاجة تنزل منزلة الضرورة عامة كانت أو خاصة، عامة كانت أو خاصة. فإذا وجدت الحاجة، ولذلك يقولون مثلا إباحة البيع وإباحة الإجارة وإباحة الجعالة وإباحة الوكالة، هذه كلها من قبيل الحاجة، لأن بالناس حاجة لهذه المعاملات، ولو لم يرخص لهم فيها لوقع عليهم الحرج. طبعا يستدلون على هذا بالأثر اللي ذكرته قبل عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه أنه قال لعائشة اغسلوا ثوبي هذين وزيدوا عليه ثوبين فكفنوا، اغسلوا ثوبي هذا وزيدوا عليه ثوبين فكفنوني فيه. قالت له إن هذا خلق، يعني قديم. قال إن الحي أحق بالجديد من الميت. وهذا أخرجه البخاري. في شيء نتوقف؟ طيب نأخذ قدر يسير ثم نتوقف إن شاء الله. تفضل. مكتوب بثمنه. أيوة. يعني ليش يأخذ من الميت بثمنه؟ يشتري. أيوة، هم يقصدون ما حصل أحد يبيعه إلا هذولا. أما لو وجد فهذا ما في أحد يشكك بأنه لا يصح له أن يسلب الميت كفنه لندفعه لإنسان حي، وإنما يسلب الميت كفنه إذا كان الحي أحوج إليه من الميت ولم يجد غيره. وهذه موضع حاجة، يعني شدة حر وشدة برد ونحوه. كأن حرمة هذا يخرج على حرمة الحي أعظم من حرمة الميت. أي هذا هو، نعم صحيح، لأنهم يقولون هذا حرمة الحي أعظم من حرمة الميت، لأن هذا أبقى الحي. وأبو بكر الصديق قال إن الحي أحق بالجديد من الميت. نعم. فيه المسائل الفقهية شيخ اللي مرت في الزوج والزوجة. أي. عندما الزوجة ينقطع عن الاستمتاع والنفقة وكذا. نعم. الآن صارت كأنها أجنبية عنه تماما. فإذا يجوز له أن ينظر إليها وهي ميتة يمسها. إيه. ولا مثلا يعزر في ذلك لو لا يجوز له. لماذا؟ لأنهم بنوا على آثار عن الصحابة. طبعا هذه المسألة لما منعوا أو قالوا أنه لا يلزم، طبعا لاحظ أن الفقهاء الحنابلة ذكروا مسألتين تستطيع أن تقول فيه بينها ارتباط. فهم ذكروا أن الزوج لا يلزم بمداواة زوجته حال الحياة، مرضت ما يلزمك تداويها. قالوا وإذا ماتت لا يلزم بأن يقوم بمؤنة التجهيز، بمؤنة تجهيزها. لكن عن الصحابة رضي الله عنهم ذكرنا مسألة غسل الزوجة لزوجها، فهذه بعضهم حكى الإجماع على جوازها، الزوجة لزوجها، والعكس اختلفوا فيه اللي هو أن يغسل الزوج زوجته. فالآن هل البينونة بعضهم الذين منعوا أن يغسل الزوج زوجته استدلوا بهذا، قالوا أن البينونة وقعت بالموت، ورأس البينونات هو الموت، لأن البينونة قد تقع بالموت وقد تقع بالطلاق وقد تقع بالخلع وغيره وبالفسخ، هذه كلها بينونة. فهنا وقعت البينونة بأكبرها وهو الموت، وبنوا عليه كثير من المسائل اللي من ضمنها هذه المسألة. يبقى هذه المسألة اللي لها يسمون لها قياس الشبه. فهل مثل موضع جواز أو الموضع الذي وردت النصوص فيه بأن الزوج غسل زوجته
والنبي صلى الله عليه وسلم قال لو مت قبلي، يقول لعائشة لغسلتك وكفنتك وأنزلتك في قبرك، يقول النبي صلى الله عليه وسلم لعائشة. فبعضهم يستدلون بأن النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان يقول هذا فسيفعله لأنه قاله لعائشة، ولكن الذي حصل أن النبي صلى الله عليه وسلم مات قبلها. وعائشة ماذا قالت؟ قالت لو استقبلنا من أمرنا ما استدبرنا ما غسل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا نساؤه. فلاحظ أن هذا من النبي صلى الله عليه وسلم وهذا من عائشة، وهذا يعني سيد البشرية، وهذه رضي الله عنها سيدة أمهات المؤمنين. أيوة، فأنا أقول هذا في قياس شبه. فهل نأتي مثلا بالمسائل الأخرى فنقول أنتم رخصتم في الغسل بالنصوص، فكل علاقة تكون بين الزوج وزوجته فلا بد أن تلتزموا بها، هذا وجه شبه، صح ولا لا؟ أو نأتي بالشبه الآخر فنقول هذه بينونة، والبينونة وقعت بالموت، فإذا كانت البينونة وقعت بالموت فما يترتب عليها منها هذا الموضع، فيمكن الإلحاق هنا ويمكن الإلحاق هنا. لكن الإلحاق هذا يقدح عليه قادح اللي هو اللي يسمونه فساد الاعتبار، وهو أن هناك نصوص، وفساد الاعتبار معناه إذا ورد عندنا نص في مسألة أو إجماع ثم جئت تقيس بعد النص أو الإجماع فإن هذا القياس يعتبر فاسد. نعم. تفضل. فصل في الصلاة على الميت: تسقط بمكلف، وتسن جماعة، وألا تنقص الصفوف عن 3. طيب، نحن كم تكلمنا عن باب؟ هذا الثالث ولا الرابع؟ الرابع، صح؟ أي نعم. الباب الأول تكلمنا فيه عن مسألة العيادة المريض وإذا نزل الموت بالمريض، ثم تكلمنا في الباب الثاني عن أحكام قبل الغسل. إيش تكلمنا عنه؟ هذا الباب الرابع ولا الثالث؟ أيوة، نعم، هذا الرابع الآن، هذا الرابع، لأن قبله تكلمنا الآن قبل قليل في الكفن، وقبله في الصلاة على الميت، وقبله في أحكام نزول الموت بالإنسان. نعم، فهذا الباب الرابع. وبالنسبة لغسل الميت وتكفينه والصلاة عليه ودفنه هذه كلها فروض كفاية. طيب، بماذا يستدلون على أن الصلاة على الميت فرض كفاية؟ استدلوا عليه بأدلة كثيرة، منها ما ورد عن أبي هريرة رضي الله عنه في حديث الرجل الذي أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يؤتى بالرجل المتوفى عليه، يؤتى بالرجل المتوفى وعليه دين، فيسأل عن هذا الدين، فإن ذكروا له قضاء، يعني أنه قضى هذا الدين، صلى عليه، وإن لم يذكروا له وفاء، يعني ما قضى دينه، قال صلوا عليه. والنبي صلى الله عليه وسلم عندما يقول صلوا عليه هذا أمر، والأمر يقتضي الوجوب، لكنه هنا أمرا كفائيا، لأن الواجب الكفائي والواجب العيني كلاها تدخل في الواجب، في حد الواجب. الدليل الثاني قالوا أن النبي صلى الله عليه وسلم لما ماتت امرأة في الليل أو رجل كان يقوم المسجد أو امرأة تقوم المسجد، ثم لم يعلم النبي صلى الله عليه وسلم إلا بها في اليوم الثاني، فقال هلا آذنتموني، ثم ذهب إلى قبرها فصلى عليها وصلوا الصحابة معه. والدليل الثالث أن النبي صلى الله عليه وسلم نعى النجاشي في اليوم الذي مات فيه وصلى عليه وكبر 4، فقالوا أن النبي صلى الله عليه وسلم يعني من اهتمامه بالصلاة على الميت صلى عليه وهو في قبره وصلى على الغائب، فإذا كان صلى على الميت في قبره وصلى على الغائب فالصلاة على الحاضر الذي ليس في قبره أولى. قال تسقط بمكلف وتسن جماعة. طبعا هنا حديث عن ابن عباس رضي الله عنه أنه قال ما من رجل مسلم يموت فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا إلا شفعهم الله فيه، أخرجه مسلم. ولذلك قال هنا جماعة، جاء في بعض شروح المذهب أن الجماعة أفضل أن تكون 40 فأعلى، حتى يعني يصدق فيهم الأجر والثواب الوارد في الحديث. وألا تنقص الصفوف عن 3، وهذا 3 ورد فيها حديث بخصوصها، وحديث مالك بن هبيرة ما من مسلم يموت فيصلي عليه 3 صفوف من المسلمين إلا أوجب، وفي رواية إلا غفر له.
قالوا وكان مالك راوي الحديث إذا جيء له بميت وكان العدد قليلا قسمهم إلى 3 صفوف حتى يدرك الفضل الوارد في الحديث. نعم. تسقط المكلف إطلاقا. أيوة. يعني حتى لو انفصلت. أي نعم صحيح مطلقا. فيسقط بها فرض الكفاية. يسقط بها فرض كفاية، ولذلك ذكرت هنا أي شخص رجلا أو امرأة بشرط أن يكون مسلما مكلفا. نعم. أيوة. أي قد يقال بهذا، قد يقال أنهم يكونوا 3 صفوف يعني كل في صف، ولكن يشكل عليه هذا الانفراد أنهم الآن منفردين. فالآن إذا جئت إلى مسألة الانفراد هي أقوى من مسألة تحصيل السنة هذه، فلعل الأولى أن يكونوا في صف واحد، لكن لو كانوا مثلا 6 بحيث لا ينفردون يكون كل 2 في صف، فهذا وجيه حتى يصيبوا الفضل. نعم. والسنة أن يقوم الإمام عند صدره أي عند صدر ذكر، وعند وسطها أي وسط أنثى، والخنثى بين ذلك، والأولى بها. طيب، قال والسنة أن يقوم الإمام عند صدره، صدر الذكر، بعضهم يعبر برأسه وهما متقاربان لأن الصدر ملاصق للرأس، ويستدلون بما جاء في حديث أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى على رجل فقام عند رأسه، ثم صلى على امرأة فقام حيال وسط سريرها. وفي حديث آخر في الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم، هذا في العمدة، صلى على امرأة ماتت في نفاسها فقام وسطها. نعم. والخنثى بين ذلك، الخنثى بين ذلك يعني بين الصدر وبين الوسط. الأولى بالصلاة على الميت من؟ والأولى بها وصيه العدل، فسيد برقيقه، فالسلطان فنائبه الأمير، فالحاكم، فالأولى بغسل رجل، فزوج بعد ذوي الأرحام. نعم. قال والأولى بها يعني بالصلاة على الميت وصيه العدل، وقال وصيه العدل قيد، فإن كان هذا الوصي فاسق فإنه لا يقدم. وقالوا الوصي لماذا؟ لأن أبا بكر أوصى أن يصلي عليه عمر، وعمر أوصى أن يصلي عليه صهيب، وأم سلمة أوصت أن يصلي عليها سعيد بن زيد، وأبو بكر أوصى أن يصلي عليه أبو هريرة. الموفق بن قدامة بعد هذه الآثار عن الصحابة قال وهذه قضايا انتشرت لم يظهر فيها مخالف فكان إجماعا. نعم. قال فسيد برقيقه يعني السيد أولى بالصلاة على رقيقه. فالسلطان، قالوا السلطان هنا الوالي، سواء كان الخليفة السلطان هنا الوالي اللي هو الخليفة الأعظم أو والي البلدان الأعظم، لأن قديما ما كان فيه إلا خليفة واحد المسلمين، ثم لما سقطت الخلافة العباسية صار فيه ولاة بمثابة الخلفاء ولهم نواب. واضح؟ الآن لما في زمننا صارت الدول يسمونها الدولة القطرية، يعني كل دولة مستقلة بحاكم مستقل. قال فالسلطان، ودليلهم على أن السلطان يكون أولى بالصلاة قالوا أن النبي صلى الله عليه وسلم وخلفائه كانوا يصلون، ولم يرد عن أحد منهم أنه كان يستأذن عصبة الميت، لأنه الآن يقولون كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي على الموتى وصحابته من بعده كانوا يصلون على الموتى، ولم ينقل أنهم كانوا يستأذنون عصبة الميت حتى نقول أنهم أولى من السلطان. وفي ذلك أثر بخصوصه، وهو الأثر عن أبي حازم قال شهدت الحسين حين مات الحسن، الحسين بن علي بن أبي طالب حين مات الحسن، وهو يدفع في قفا سعيد بن العاص، وسعيد بن العاص كان أمير المدينة، يقول لولا السنة ما قدمتك، يقول لولا السنة ما قدمتك، وهذا أخرجه عبد الرزاق. قالوا وكان وراء سعيد بن العاص 80 من الصحابة يصلون خلفه. نعم. فنائبه الأمير أيوه، وهذا يدل بعمومه، لا يؤمن الرجل في بيته ولا في سلطانه إلا بإذنه. أحسنت. نعم، هذا ذكره كذلك. أثر عن أبي حازم قال شهدت الحسين حين مات الحسن وهو يدفع في قفا سعيد بن العاص حين كان أمير المدينة، يقول له لولا السنة ما قدمتك، أخرجه عبد الرزاق. قالوا وكان وراء 80 من الصحابة. قال فنائبه الأمير،
والنائب نائب الخليفة اللي هو أمير البلد. فالحاكم، والحاكم يقصدون به هنا من؟ القاضي. فالأولى بغسل رجل على الترتيب المذكور هناك. فزوج بعد ذوي الأرحام، لما ورد أن عمر رضي الله عنه قال لأهل امرأته أنتم أحق بها، ولأن الزوج قد زالت زوجيته بالموت فصار أجنبيا بخلاف القرابة، فزوج بعد ذوي الأرحام. لاحظ أنه أخر الزوج وقدم ذوي الأرحام عليه. نعم. ومن قدمه ولي بمنزلته لا من قدمه وصي. لاحظ هنا التفريق اللي ذكرت قبل، ما هو يقول هناك ونائبه كهو، أطلق هناك، لما جاء هنا ذكر قال ومن قدمه ولي بمنزلته. الأب قدم ابنه، قدم أخاه، يكون بمنزلته. لا من قدمه وصي فليس بمنزلته، لأن في الوصاية معنى خاص زائد. نعم. وإذا اجتمعت جنائز قدم إلى الإمام أفضلهم وتقدم، فأسن فأسبق، ويقرع مع التساوي، وجمعهم بصلاة أفضل، ويجعل وسط أنثى حذاء صدر ذكر وخنثى بينهما. يقول وإذا اجتمعت جنائز قدم إلى الإمام أفضلهم، ويستدلون بما ورد أن النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة أحد كان يقدم أكثرهم أخذا للقرآن أو حفظا للقرآن. وعن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقدم في القبر إلى القبلة أقرأهم ثم ذا السن، وهذا أخرج عبد الرزاق. أي نعم. طبعا قال فأسن فأسبق. أسبق إيش معنى أسبق؟ حضورا للمسجد أو عند الإمام، هذا المقصود. يعني مثلا المساجد مثل جامع الراجحي في الرياض، الحرم المكي، الحرم النبوي، يأتون جنائز كثير، فمن يقدم؟ الأسبق الذي أتي به قبل، هذا المعنى. فأسبق يعني حضورا إلى الإمام أو المسجد. ويقرع مع التساوي، إذا تساووا في الأمور السابقة في الفضل وفي السن وفي الأسبقية نلجأ إلى القرعة لأنها هي المخرج عند التشاح. وجمعهم بصلاة أفضل، يعني هل يصلي على كل جنازة من هذه الجنائز منفردة أم يجمعهم؟ قال وجمعهم بصلاة أفضل، ويجعل وسط أنثى حذاء صدر رجل وخنثى بينهما، فيصلي على الجنائز المتعددة مرة واحدة ثم يرتبها بحيث يكون هو في موضع يوافق فيه السنة بالنسبة للرجل وبالنسبة للمرأة وبالنسبة للخنثى. نقف هنا في هذا الموضوع اللي هو عند صفة الصلاة على الميت، والله أعلم، صلى الله على محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.